بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على صفوة الخلق والمرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين. أيها الأحبة الكرام مشاهدي ومتابعي قناة الدعاء الفضائية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من حلقات برنامجكم الأسبوعي الإمام علي بن أبي طالب سلام الله عليه. أيها الأحبة الكرام، كما تعرفون نحن نستضيف في هذا البرنامج الضيف الدائم سماحة السيد عبد الصاحب الهاشمي، الباحث الإسلامي والأستاذ في الحوزة العلمية. ففي البدء أرحب به باسمي واسمكم. حياكم الله سماحة السيد وأهلا ومرحبا بكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا بالقاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعنة على أعدائهم أجمعين. السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله لي ولكم دوام التوفيق والسداد في القول والعمل والاعتقاد، وإن شاء الله نكون بخدمتكم. حياكم الله. قال الله عز وجل في محكم كتابه الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وأنذر عشيرتك الأقربين. تسمى هذه الآية 214 من سورة الشعراء بآية الإنذار، وسميت بآية الإنذار لاشتمالها على أمر الله عز وجل لنبيه الكريم بإنذار عشيرته الأقربين. إن شاء الله في محور هذه الحلقة ستكون لنا وقفة مع دلالات هذه الآية ومدى انطباقها على أمير المؤمنين وما يستفاد منها، لذا نأمل تفضلكم بمتابعة مجريات هذا اللقاء. حياكم الله من جديد سماحة السيد، وأهلا ومرحبا بكم. طبعا الآية واضحة أن الله عز وجل جعل للنبي الأكرم أي أمرا بأن ينذر عشيرته الأقربين. من هم الأقربين المراد في هذه الآية الكريمة، وكيف يستفاد منها على أفضلية وعلى خلافة أمير المؤمنين سلام الله عليه؟ كل ما يتعلق بهذه الآية إن شاء الله سنتعرف عليه من خلال بياناتكم، وأترك الحديث إلى جنابكم الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الآية الكريمة من سورة الشعراء، الآية رقم الآية رقم 214. هل أستطيع أن أستخرج لكم الآية؟ نعم، من سورة الشعراء الآية رقم 214، حينما خاطبت النبي صلى الله عليه وآله بقول الله تبارك وتعالى: وأنذر عشيرتك الأقربين. أمر إلهي موجه إلى النبي صلى الله عليه وآله بأن ينذر عشيرته الأقربين. هذه الآية وهي أمامكم. نجد أن الأمر الإلهي بالإنذار، أن ينذر النبي صلى الله عليه وآله، لم يأتي مطلقا. يعني لم تقل الآية وأنذر قومك أو أنذر الناس أو أنذر مثلا المجتمع أو أهل مكة، وإنما جاء الخطاب مقيدا بفئة خاصة الذين يوجه إليهم الإنذار: وأنذر عشيرتك الأقربين. والعشيرة طبعا هي أخص من القبيلة. عندنا قبيلة وعندنا عشيرة. القبيلة من كلمة أخذت من القبيل 100 وأكثر، بخلاف العشيرة أخذت من الأعشار، عشرات. يعني العشيرة يتراوح عددها من 10 إلى 20 30 أعشار، يعني دون 100. هي يقال لها عشيرة. ثم بعد ذلك الآية الكريمة
العشيرة أيضا وصفتها بهذا الوصف، قالت وأنذر عشيرتك الأقربين. الآن هاي الأقربين إما أن يكون في الواقع قيد أيضا احترازيا أو مقوما، يعني إما أن يقيد العشيرة أيضا، يعني عشيرتك، أنذر عشيرتك الأقربين منهم، بمعنى أنه ليس جميع عشيرة أيضا، يعني هي العشيرة يعني أعدادها بالعشرات، مع ذلك جاءت كلمة الأقربين قيدتها. نعم. يعني أيضا ليس جميع العشيرة، إنما عليك إنذار الأقربين من عشيرتك، يعني قيد، يعني نعم. الدائرة ضيقتها أكثر. صحيح. ليس المجتمع بكامله، وليس المجتمع المكي أيضا بكامله، وليس جميع القبيلة كقريش مثلا وسائر حمائل قريش وبطونها، وإنما قيدت الإنذار بخصوص العشيرة، ثم بعد ذلك أيضا قيدت العشيرة بخصوص الأقربين منهم. طيب، ما طبيعة الإنذار سمح سيد؟ إن شاء الله نتكلم حول طبيعة الإنذار. فهنا لابد، يعني هذه الملاحظة المهمة. نعم. يعني نحن حينما نأتي إلى الآية الكريمة، الآية تبين هذا المعنى، الإنذار الذي أمر به النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان موجها إلى خصوص عشيرته الأقربين. هسه هذا شنو ينفعنا هذا الباحث؟ هذا ينفعنا في حينما نأتي إلى الأخبار الواردة في تفسير هذه الآية الكريمة بالذات، نجد هناك روايات كثيرة وردت في تفسير هذه الآية الكريمة. هذه الآيات لا تتناسب مع ظاهر هذه الآية الكريمة، ومن هنا نحن نستطيع أن نستكشف بطلان بعض هذه الأخبار من خلال معارضتها وعدم عدم تناسبها وتناسقها مع الآية الكريمة. الآية تتكلم عن شيء والروايات تتكلم عن شيء، ويدعى بأن هذه في الواقع هذه الروايات والأخبار جاءت وهي تفسر لنا هذه الآية الكريمة، فهذا مهم جدا. الأمر الآخر وهو في خصوص الإنذار. هذا الإنذار ما هو طبيعته؟ حينما نأتي إلى الأخبار والروايات، الأخبار طبعا مختلفة، ذكرت مجموعة من الأمور في طبيعة هذا الإنذار. اختلاف حتى في هذا الأمر؟ أنا لا أستطيع أن أسميه اختلافا، وإنما هو اجتزاء من أصل النصوص. يعني هناك مجموعة أخبار جاءت. نعم. كل خبر منها، هذه الأخبار التي نستطيع أن نقول بعضها صحيحة، لكن المشكلة أين؟ أنها اجتزأت جانبا من النص الأصلي. النبي صلى الله عليه وآله أنذر قومه، عشيرته والأقربين، لكن هذا الإنذار، صيغة هذا الإنذار والنص الذي قاله النبي صلى الله عليه وآله وسلم، جاءت الروايات والأخبار، كل واحد من هذه الأخبار اجتزأ جزءا منه، أخذ جزءا نقله. هذه الرواية نقلت جزءا، وتلك الرواية نقلت جزءا آخر، وتلك الرواية نقلت جزءا آخر. بقصد أم؟ قد يكون هناك تعمد في الباب. نعم. هذا يستدعي ماذا؟ يستدعي منا أنه إذا أردنا أن نفهم هذه الأخبار وأن نفهم الآية الكريمة، لابد أن نأتي إلى شتات الأخبار، هذه الروايات المتفرقة التي نقلت في الواقع جزءا أو أجزاء من هذا النص وتفرق النص بينها. نأتي لابد إلى هذه الروايات وأن نجمعها حتى نخرج بنص موحد من هذه، حتى نعرف حقيقة القضية، ماذا حدث وماذا جرى. هذه ملاحظة مهمة إن شاء الله سوف نأتي إلى بيانها وتوضيحها. الأمر الثالث مهم جدا. بطبيعة الحال الآية الكريمة في سورة الشعراء مكية، والآية الكريمة لأن فيها إنذار خاص وليس إنذار عام، وهذا الإنذار الخاص هو ما يعبر عنه
وما اصطلح عليه بأن دعوة النبي صلى الله عليه وآله وسلم بدأت خاصة ثم بعد ذلك صارت عامة. يعني 3 سنوات كانت دعوة النبي صلى الله عليه وآله وسلم خاصة، ثم بعد ذلك صارت عامة لجميع الناس. ماذا يعني هذا الأمر؟ يعني أن هذه الدعوة التي بدأت في مكة وبدأت وهي خاصة، أحداثها الذين نقلوا هذه الأحداث أولا لابد أن يكونوا حاضرين فيها. لا شك. يعني أنا ما يمكن أن أتي إلى صحابي أسلم في السنة 8 نعم من الهجرة وينقل لي أحداث لم يكن أنذر حاضرا فيها. عشيرتك الأقربين. نعم. هذا ما يمكن بحال من الأحوال. صحيح. يأتي وينقل لي هذه الأحداث التي في الواقع هو كان بعيدا عنها تمام البعد. لا يمكن قبول هذا المعنى. فلا بد أن أرجع في هذه الأحداث إلى من كان حاضرها وكان في صميمها. نعم. هذا بحد ذاته مهم جدا. فلذا أنا حينما أريد أن أفهم آية الإنذار أبحث عن شخصية، عن رجل ينقل إلينا أحداث هذه القضية وكان هو حاضرا فيها. أما أني أترك هذه الشخصية والرجل الذي كان حاضرها وأذهب إلى أناس بعداء عنها، فهذا ليس أسلوبا علميا أبدا. وإنما الأسلوب العلمي هو الأسلوب الذي يتبع هذا المسار، أنه نأتي إلى من كان حاضرا في هذه القضية وهو ينقلها إلينا. على سبيل المثال إذا أردنا أن نكون الآن من حيث تطبيق هذا المعنى، إذا أردنا أن نطبق هذا المعنى، نحن حينما نأتي إلى من كان حاضرا في هذه القضية بالذات بخلاف من لم يكن حاضرا فيها أبدا وعمن تنقل، وأيضا نقيم بعض الروايات التي وردت في هذا الصدد حتى أكثر نلمس الدس والتحريف والتغيير والتبديل الذي منيت به هذه القضية بالذات. على سبيل المثال في صحيح البخاري طبع دار ابن كثير، البخاري في عدة مواضع جاء وذكر الآية الكريمة وأنذر عشيرتك الأقربين، وذكر بعض الروايات المفسرة لها. في صحيح البخاري في الصفحة رقم 871 ينقل باب من انتسب إلى آبائه في الإسلام والجاهلية. الرواية الأولى طبعا الرواية الأولى عن النبي صلى الله عليه وسلم إن الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم يوسف بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم خليل الله. وقال البراء عن النبي أنا ابن عبد المطلب. طبعا انتساب إلى الآباء في الإسلام والجاهلية محرم. يعني الإنسان يفتخر، مو الانتساب. الآن هنا إن الكريم ابن الكريم هذا افتخار تفاخر. نعم. أما مجرد الانتساب ما في إشكال، ولكن التفاخر كيف؟ في إشكال أو لا؟ أني أنا أتفاخر بآبائي في الجاهلية. يعني مثلا أفرض شخص أبوه جاهلي مات كافرا، جده كافر، جده كافر، يجي يفتخر بهم، مو ينتسب، يفتخر بهم. هذا يجوز أو لا يجوز؟ لا يجوز. وحتى الروايات تنهى عن ذلك. وهناك روايات إذا كانوا من المشركين ذمت إذا كانوا آباء إذا كان من المشركين نعم. ذمت الروايات هذا المعنى. طيب أنا حينما أتي إلى النبي صلى الله عليه وآله أجد القوم يقولون أن عبد المطلب كان كافرا، ونجد النبي كان يفتخر به. أنا ابن عبد المطلب، هذا اجتزأه من الرجز الذي ارتجزه النبي صلى الله عليه وآله. أنا ابن عبد المطلب أنا النبي لا كذب، ارتجزه النبي. على أي حال، الرواية الثانية في هذا الباب، باب من انتسب إلى آبائه في الإسلام والجاهلية، قال حدثنا عمرو بن مرة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس، التفتوا، عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما نزلت وأنذر عشيرتك الأقربين
لما نزلت جعل النبي صلى الله عليه وآله ينادي: يا بني فهر، يا بني عدي، لبطون قريش. يعني أخذ النبي ينادي بطنا بطنا من بطون قريش. أين الأقربين من هذه الآية؟ أحسنتم. وين هي الآية تقول له أنذر عشيرتك الأقربين، ويقول هنا النبي يروح يصيح على بطون قريش؟ شنو علاقتهم؟ نعم. الله يقول له يا حبيبي يا محمد صلى الله عليه وآله، هاي سر وخاصة، يعني دعوة خاصة، ادعي عشيرتك الأقربين. يجي النبي يصيح يا بني فلان يا بني فلان، شنو؟ وين عشيرتك الأقربين؟ هذول ليس عشيرته. هاي الرواية. وأن ابن عباس هل كان حاضرا في تلك الحادثة؟ أحسنتم. وعن ابن عباس ولد 3 سنوات قبل الهجرة. طيب كيف يستقيم هذا مع نقله؟ أحسنتم. والرواية التالية في نفس الباب. نعم. لاحظوا نفس الباب الآن، هذا الباب في نفس الكتاب. صفحة كم؟ 871. تعال الصفحة التالية 872. نعم. عن ابن عباس، رواية أخرى عن ابن عباس قال: لما نزلت وأنذر عشيرتك الأقربين، سوى النبي؟ جعل النبي صلى الله عليه وآله يدعوهم قبائل قبائل. الله، مو عشائر، لم يقتصر الأمر على قريش، مو بس قبائل قبائل. وأنذر عشيرتك، خطاب لمن؟ للنبي. نعم. وأنذر عشيرتك يا رسول الله. ايش سوى النبي؟ قبائل قبائل. يعني افرض أستاذ كرر، أنا أقول لك مثلا على سبيل المثال، يوم غد أنت زين وأهلك خاصين مدعوين عندي، أنت تطلع بالشارع: أيها الناس تعالوا كلكم مدعو. شنو يعني؟ قبائل، يعني كيف يخالف النبي صلى الله عليه وسلم القرآن الكريم؟ أنت يا بخاري تعال جبنا القرآن يقول وأنذر عشيرتك الأقربين، كيف النبي يخالف القرآن الكريم ويأتي يدعو قبائل العرب؟ قبائل. ربما اختلط عليه الأمر بين الدعوة السرية والدعوة العلنية، حتى لا بالنتيجة. سمع سيد، هم يفصلوا أن دعوة النبي محمد صلى الله عليه وآله قد اشتملت على مرحلة سرية ومرحلة علنية. يعني عند هنا الدعوة إلى العشيرة كما أشرتم خاصة بالأقربين من عشيرته، كيف يمكن للنبي الأكرم أن يخالف ما أمره الله؟ كيف يخالف؟ نعم. يعني هو الآن افرض، يعني مثلا لو كان قصدا بعد الدعوة الخاصة 3 سنوات، الدعوة العامة، طيب لماذا تجيب الآية الكريمة في المقام؟ ليس محل الآية لما نزل قوله تعالى وأنذر عشيرتك الأقربين، دعا القبائل. شنو؟ أين القبائل؟ أين العشيرة الأقربين؟ طيب الرواية التالية، لاحظوا كيف أن البخاري، الآن ذن الروايتين نقلهن عن من؟ عن ابن عباس. شوفوا، وابن عباس ما كان حاضر القضية. نعم. وتخالف القضية، تخالف القرآن الكريم. الرواية التالية في أيضا البخاري صفحة 1196 كتاب التفسير. تعال إلى التفسير: وأنذر عشيرتك الأقربين. طيب ماذا يقول البخاري؟ كبر الصفحة حتى تكون عن ابن عباس، أيضا عن ابن عباس. نعم. ايش سوى النبي؟ عن ابن عباس قال: لما نزلت وأنذر عشيرتك الأقربين، صعد النبي صلى الله عليه وسلم على الصفا فجعل ينادي: يا بني فهر، يا بني عدي، لبطون قريش، حتى اجتمعوا. فجعل الرجل إذا لم يستطع أن يخرج أرسل رسولا لينظر ما هو، فجاء أبو لهب وقريش فقال: أرأيتكم لو أخبرتكم أن خيلا بالوادي تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقية؟ قالوا: نعم، ما جربنا عليك إلا صدقا. قال: فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. فقال أبو لهب: تبا لك والعياذ بالله، سائر اليوم ألهذا جمعتنا؟ فنزلت: تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، إلى آخر السورة.
أولا يعني نفس الكلام يأتي، الله تعالى يقول للنبي أنذر عشيرتك الأقربين، دعوة خاصة. النبي يصعد الجبل ويخاطب الناس كلها. نعم. حاشي ماشي بتعبيرنا، قريش وغير قريش، يعني مكة مو كلها قريش، صحيح، قرشيها وغير قرشيها، يدعو الناس جميعا. ثم فجأة يا بني فهد، يا بني عدي، يا بني مدروين، كلهم يدعوهم النبي حتى اجتمعوا. طيب هو الله تعالى يقول له انذر عشيرتك الأقربين، يعني أنا سؤال، أنا واقع عندي سؤال، يعني البخاري ما فكر؟ يعني هل يعقل البخاري شنو برأسه؟ ما أدري، ما فكر حينما يجيب هذه الرواية تفسر الآية وأنذر عشيرتك الأقربين؟ لو إجاله واحد خارج الدين يقول له نبيكم وهو معصوم، نبيكم خالف القرآن الكريم، الله يقول له انذر عشيرتك الأقربين وراح يجعل الناس كلها يؤمر بشيء ويعمل بشيء آخر، يعمل بشيء آخر. نعم. ما طبق القرآن الكريم، ماذا يجيب؟ زين الله يقول له انذر عشيرتك وراح يدعي القبائل كلها، ما أخذها قبيلة. بعد ذلك الآية هسه بالنسبة إلى أبي لهب، هل حقيقة أبو لهب هنا قال تبت أو بعدين؟ بعد ذلك شنو علاقته هنا؟ طيب، وأيضا عن ابن عباس، يعني سماحة السيد عندما ينقل شأن نزول آية المسد تبت يدا أبي لهب وتب إلى آخر السورة، في الأذية التي كان يتعرض لها النبي نعم، من أبي لهب وزوجته القضية نعم. القضية متأخرة، نعم. القضية متأخرة، لكن هو جابها أي ألصقها هنا، لزق القضية هنا، من لا علاقة لها به. الرواية الثانية بعدها مباشرة لاحظوا أن أبا هريرة قال قام رسول الله، أبو هريرة ابن عباس 3 سنوات قبل الهجرة، أبو هريرة وين؟ والحادثة أين؟ أدرك النبي 2 وأورد أحاديث عن النبي الأكرم في فترات لم يكن معاصرا لها ولم يكن يعني قريبا من تلك الفترة. الآن الطامة تعيش أبو هريرة. طيب، قال قام كأنما كان حاضر يشوف بعينه، يعني شوف، قال قام رسول الله. الآن حقيقة يعني إذا يجي واحد ترى إذا ما عنده خلفية بمجرد يقرأ الرواية يقول ما شاء الله أبو هريرة كان حاضر، يعني نعم. يشوف بعيونه، هذا تدليس. سمح سيد، ألا تعتبر أن هذه أحد السند، يعني رواتها مقطوعة السند، يعني أبا هريرة أما ينقل عن النبي الأكرم كان يقول مثلا أخبرني النبي الأكرم بهذا اللفظ أو عن شخص آخر، لو فرضا طبعا هو أبو هريرة ماكو مانع أن يكذب، يعني ما عنده مانع يكذب عادي، الشيخ النظير الله يعلم، لكن لعله كذبت عليه الرواية، الله يعلم. أن أبا هريرة قال قام رسول الله صلى الله عليه وآله حين أنزل الله وأنذر عشيرتك الأقربين، قال يا معشر قريش، أو كلمة نحوها، يحتاط يعني ما يريد، خاف يقول لعله عن الناس عهد بعيد، اشتروا أنفسكم لا أغني عنكم من الله شيئا، يا بني عبد مناف لا أغني عنكم من الله شيئا. السهنانة شنو؟ بطون قريش، يا بني عبد مناف، يا عباس ابن عبد المطلب لا أغني عنك من الله شيئا، ويا صفية، جاب النسوان لنا، يعني هو النبي صلى الله عليه وآله يا معشر قريش، تالي عوف قريش كلهم يجي إلى عمته يعني عايف الرجال ذولا اللي لهم كلمة ولهم تأثير ولهم كذا، يجي إلى عمته، ويا صفية عمة رسول الله لا أغني عنك من الله شيئا، ويا فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وآله سليني ما شئت من مالي لا أغني عنك من الله شيئا. ولماذا قارن الزهراء على سبب القضية المالية؟ لاحظ الدس، هذا الذي وضع هذا الرواية كان بمنتهى الخباثة. لماذا؟ أولا فاطمة الزهراء عليه السلام حين نزلت الآية لم تكن قد ولدت آنذاك، الزهراء عليه السلام ولدت في السنة 5 بعد البعثة، وإذا قلت هم يذهبون إلى أنها ولدت في السنة 5 قبل البعثة، وإذا قلت في السنة 5 قبل البعثة يعني عمرها 5 سنوات، يعني الله تعالى يقول للنبي وأنذر عشيرتك الأقربين،
ويجي رسول الله إلى بنت 5 سنوات يقول لها يا فاطمة سليني ما شئت من مالي لا أغني عنك من الله شيئا. 5 سنوات يجي ويترك بني عمومته والرجال والشيبة والكبار كلهم، ويجي إلى بنت فاطمة 5 سنوات عمرها ينذرها. وين كان عنها الفترة كلها؟ ما أنذر. الآن هو بعد 5 سنوات عمرها، بنت 5 سنوات عمرها ينذرها النبي صلى الله عليه وآله. بس أبو هريرة على الأقل كان هذا على روايتهم اللي يقول ولدت 5 سنة. أما على الصحيح أنها فاطمة لم تكن قد ولدت آنذاك. بعدين هذا الذي وضع الرواية من خباثته قال سليني ما شئت من مالي، يريد أن يقول ترى فاطمة نستجير بالله والعياذ بالله، فاطمة منذ صغرها كان عندها حرص على الأموال، كانت تبحث عن الأموال، كانت تريد الأموال، والنبي من أول يوم قال لها سليني من مالي ما شئتي، يعني أعرف نفسياتك هكذا. كأنما النبي يرى في المستقبل بنته راح تجي لأبي بكر وتسوي نفس المشاكل وياه على الأموال. هكذا هذا الخبيث الذي وضع الرواية هكذا يريد أن يمهد، يريد أن يعني يربط بين فاطمة وبين الأموال. سمح سيد، يعني لكل إنسان يعني محقق أو لكل شخص يعني له تلك المعرفة عندما يتأمل في هذه الرواية يجد أنها ليس له وحدة موضوع في هذه الرواية المنسوبة عن أبي بكر. يعني خطابه للعباس شيء آخر، لصفية شيء آخر، لبني فهر لقريش شيء آخر، وكأنه يعني الأمر الدعوة والإنذار هنا قد غفل عن فحواه. طيب ما هو الإنذار يعني؟ ما هو الإنذار؟ يعني هو أساسا لا تجد هنا إنذار. طيب إنما هو مجرد وصايا. هذه النبي صلى الله عليه يوصي وصايا، دير بالك على نفسك كذا شيء، ليس أكثر. هذا أين هو من الإنذار؟ أين هذا من الإنذار؟ ينطبق كل شيء إلا الإنذار. ولذا تجد أن هؤلاء الكذبة حينما وضعوا بعضهم زاد، بالمناسبة بعضهم زاد شنو؟ لأن هذا الكذاب لما وضعوا الروايات عادة لاحظ هذه كقاعدة خذوها. أكثر وأغلب الروايات الموضوعة لما لا تأتي إليها تجد تناقض مع الواقع التاريخي. صحيح. ما تتلائم مع التاريخ. نعم. مثلا على سبيل المثال في كتاب الشريعة للآجري، كتاب الشريعة للآجري يلاحظون الإخوان الجزء الثاني مؤسسة قرطبة، كتاب الشريعة تأليف الإمام أبي بكر محمد بن الحسين الآجري، تحقيق الوليد بن محمد بن نويه سيف الناصر، قدم له الجزء الثاني طباعة مؤسسة قرطبة، في الصفحة رقم 211. شوف الرواية عن فلان عن فلان عن القاسم عن أبي أمامة أو أمامة قال لما نزلت وانذر عشيرتك الأقربين، ايش سوى النبي؟ جمع النبي صلى الله عليه وآله بني هاشم. شوفوا واقعا واحد يتعجب من الكذبة. جمع النبي بني هاشم، طيب فاجلسهم على الباب، قعدهم بالباب، ما جابهم طببهم جوا، لا بالباب. وجمع نساءه، وينها؟ في مكة. نعم. منو نساءه؟ والنبي ما عنده غير خديجة. وين نساءه؟ نساء في المدينة. نعم. زين. هم يتفقون على أن النبي الأكرم لم يتزوج، هاي بالاتفاق في حياة السيدة، هاي بالإجماع. نعم. لا بالإجماع. يقول لاحظ الكذاب، فأجلسهم على الباب. طيب. جمع بني هاشم كلهم أجلسهم بالباب. ماكو مكان بالبيت. وتجيبهم انت مثل ما كذبت قلت جبت النبي للمدينه، افرض له مسجد، افرض ما ادري، تجيبه بساعه بشارع كذا. فاجلسهم على الباب وجمع نساءه واهله. هسه اهله منو؟ ما اعرف. اذا بني هاشم بالباب ونساء جوا بعد اهله منو؟ فاجلسهم في البيت. زين. ثم اطلع فقال يا بني هاشم اشتروا انفسكم من الله عز وجل، لا يغرنكم قرابتي منكم، قرابتكم لا يغرنكم قرابتكم مني، فإني لا أملك لكم من الله شيئا. ثم أقبل على أهل بيته. شوف من أهل بيتي؟ فاطمة، الحسن، لا فقال يا عائشة بنت أبي بكر، ويا حفصة بنت عمر، ويا أم سلمة، ويا فاطمة بنت محمد، يا أم الزبير، يا عمة النبي،
اشتروا أنفسكم من الله عز وجل واسعوا في فكاك رقابكم فإني لا أملك لكم من الله شيئا. فبكت عائشة ثم قالت أي حبي، تخاطب النبي، يا حبي، شو هاي اللهجة، شو هاي الكلام، لعن الله الكذاب الذي وضع هذه الرواية. أي حبي، وهل يكون ذلك يوم لا تغني عني شيئا؟ فقال نعم في 3 مواطن. جايب آيات المدنية وآيات مكية خابطهن خبط. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فمن ثقلت إلى آخره. فعند ذلك لا أغني عنكم من الله شيئا. وعند النور من شاء الله عز وجل أتم نوره ومن شاء تركه ومن شاء. قالت عائشة أي حبي، يعني ما أدري، يعني عائشة عجيب. سماحة سيد، يعني هذه يمكن أن نحكم على هذا المصنف لهذا الكتاب من خلال هذه طبعا هو المحقق الكتاب، المحقق نعم. يقول عن إسناده ضعيف وفي متنه بعض النكارة. أي نكرة؟ يا بعض كل نكرة في نكرة، كل من أوله إلى آخره كل نكارات. يقول بعض النكارة لأن في فضيلة لعائشة وكذا وشيء شغلات بها يقول وفي متنه بعض النكارات. إلا اللهم يرى أن هذه يعني لا تنسجم سماحة السيد عند هذه الآية. اتفق. وبعدين يقول قلت وفيه علي بن أبي يزيد الهاني وهو متروك، قلت وهو كما قال، وعثمان بن أبي العاتق كما قال، والحديث لبعضه شواهد في الصحيح. ليش بعض النكارة؟ يقول والحديث لبعضه شواهد وين؟ في الصحيح، يعني في صحيح البخاري. شنو صحيح؟ أن النبي قال الفاطمة عليه السلام يا جمع كذا. لاحظوا هؤلاء الوضاعون الذين وضعوا هذه الروايات لا حياء ولا دين وعدم معرفة بالتاريخ. يعني لكل نأمل سماحة السيد يعني أن يتصل وهابي أو يتصل أي شخص من أهل السنة ويجيب عن هذا التهافت وهذا التعارض بين الروايات في هذه الآية، آية الإنذار. شكرا لكم. إن شاء الله نواصل الحديث مع جنابكم الكريم أيها الأحبة الكرام. فاصل قصير إن شاء الله ونستأنف الحديث، وما زال الحديث يدور حول موضوع علي عليه السلام في آية الإنذار. لذا نأمل تفضلكم بمتابعة مجريات هذا اللقاء بعد هذا الفاصل القصير. حياكم الله من جديد وأهلا ومرحبا بكم. سادتي الكرام، يمكنكم التواصل معنا عبر رقم الهاتف الظاهر أسفل الشاشة، وكذا برامج التواصل الاجتماعي الظاهرة أسفل الشاشة أيضا. كما أنوه إلى حضراتكم بأنه يمكنكم متابعة البث الحي لمجريات هذا الحوار عبر الصفحة الرسمية لقناة الدعاء الفضائية في اليوتيوب وكذا الفيسبوك. ومحور الحديث علي عليه السلام في آية الإنذار، ونرحب باستفساراتكم وأسئلتكم وما يتعلق بهذا الموضوع. حياكم الله من جديد سماحة السيد. إلى هنا سماحة السيد واضح هو التناقض والتعارض في كلمات الرواة. لا أعرف كيف تناولت كتب التاريخ والسيرة والحديث والتفسير هذه الآية. هل هناك من قراءة منصفة، من قراءة على الأقل من بعض المفسرين عندما يأتوا في البداية إلى شأن نزول هذه الآية، شأن نزولها متى، ما هي الأسباب التي وتفاصيل الأمور التي جعلت من النبي الأكرم أن يدلي بهذا الإنذار، طبيعة هذا الإنذار. إلى هنا لم يعني الإنذار كأنه عبارة عن وصايا، لا، والأمر أدهى من ذلك، بل يحاول أن يسوق إليه بعض الأفراد الذين لم يولدوا في تلك الحقبة الزمنية من فترة الدعوة الإسلامية، ومع ذلك تؤتى بها ويعدها البعض في الصحاح كما جاء واستعرضتم أنها موجهة، يعني أحد أفراد هذا الإنذار السيدة الزهراء سلام الله عليها، والحال أنها ولدت في السنة 5 بعد البعثة، وإن كان على قولهم أنها ولدت في السنة 5 قبل البعثة يكون السنوات يعني عمرها صغير وليست معنية بهذا الخطاب وبهذا الإنذار. وهناك كما في أول ما استعرضتم أن النبي الأكرم قد خالف أمر الله عز وجل وأبلغ عموم الناس، بل
لم يبلغ الأقربين من عشيرته، وكأنهم وقعوا في دوامة من التخبط هؤلاء المؤرخون المفسرون. وأشرتم في نقطة في غاية الأهمية على أنه عندما يأتي يفترض عندما يراد أن يأتوا براو عليهم أن يأتوا براو كان حاضرا في تلك المناسبة، لا أن يأتي وينقل عن أبي هريرة، وواضح أبي هريرة متى أسلم، أو أن ينقل عن ابن عباس، وابن عباس لم يكن قد ولد في تلك الفترة الزمنية. إذن نستأنف الحديث سماح سيد بما يتعلق بهذه الآية الكريمة. بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة إلى هذه الآية الكريمة، كما بينا أن البخاري لم يراعي الأمانة فيما نقله في صحيحه، وذكر الرواية عن ابن عباس وذكر عن أبي هريرة، والحال أن لا هذا ولا ذاك لم يكونوا حاضريها. نعم. هل هنا المشكلة؟ أنا أقول لا، ليست هنا المشكلة. أيضا المشكلة في أنه ما ذكره ابن عباس، ما نسب إلى ابن عباس وما نسب إلى أبي هريرة يخالف القرآن الكريم. القرآن يقول شيء، أنذر عشيرتك الأقربين، خاصة يا رسول، دعوة خاصة. لكن هذه الرواية تقول لا، النبي صعد الجبل وأخذ يدعو الناس كافة، قبائل قبائل. هذا يعارض القرآن الكريم. أيضا حينما نأتي مثلا إلى صحيح مسلم. نعم، لو تسمح لي سماح سيد قبل أن نستعرض صحيح مسلم، السيد حميد حياكم الله وأهلا ومرحبا بكم. السيد حميد. اللهم صل على محمد. يعني الأخوة في غرفة السيطرة لو يرفع الصوت. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. انقطع الخط. طيب، نأمل أن يعاود الاتصال من جديد السيد حميد. عفوا سماح سيد، نرجع إلى استعراض هذا المصدر في صحيح مسلم. نعم. حينما نأتي إلى صحيح مسلم، هذا صحيح مسلم الإمام أبي الحسين مسلم بن الحجاج القشيري النيسابوري، دار إحياء التراث العربي. في صحيح مسلم بحسب هذه الطبعة الصفحة رقم 144، كتاب صحيح مسلم. لاحظوا الرواية عن عائشة. أنا ما تعنيني روايات أخرى كثيرة تشبه هذه، مثل الرواية التي قبلها. تعنينا رواية باعتبار أنه فيها قضية أنذر عشيرتك الأقربين. الرواية عن عائشة قالت: لما نزلت وأنذر عشيرتك الأقربين قام رسول الله صلى الله عليه وآله على الصفا. طيب. فقال: يا فاطمة بنت محمد، يا صفية بنت عبد المطلب، يا بني عبد المطلب، لا أملك لكم من الله شيء، سألوني من مالي ما شئتم. لماذا يقف على الصفا؟ يعني السيدة الزهراء يعني ماكو واحد يقول له أنت جاي على بيت الصفا، صح على بنتك وبيتك. نعم، بنتك ببيتك 5 سنوات عمرها، عمتك أما تدعو عمتك بالبيت، والبيت عمتك انذرها. جاي تصعد جبل الصفا وتصيح يا فاطمة، يعني بالله عليك لو الآن واحد بزماننا يسويها، الناس شو تقول عنه؟ ما تقول عنده هذا خلل عقلي؟ يعني فاطمة سلام الله عليها كانت تتسكع في الأسواق أو في الطرقات أو السيدة وين تدور على بنتك؟ هي بنتك في البيت. لو والله لو واحد بزمانه يسوي يقول هذا عنده خلل، هذا يحتاج إلى يودوه مصحة الأمراض النفسية العقلية. بنتك في بيتك وأنت يصعد الجبل يجمع الناس، يا أيها الناس اجتمعوا، جمعت الناس كبير وصغير وكذا، صح يا فاطمة بنت محمد. وين فاطمة؟ فاطمة بالبنت عمر 5 سنوات. يا صفية. يعني الله تعالى بعث النبي ينذر عشيرته الأقربين وبعدين يجيب بنته، وماكو هذا أكثر روايات بنته وعمته، بنته وعمته. إذن أبو طالب رضوان الله عليه كان حاضرا في تلك الفترة في بداية الدعوة، لم نجد له أي ذكر لا لأبي طالب ولا لأولاده. لا يوجد.
الرواية طبعا مسلم بعد هذه الرواية ذكر روايتين، وإن كانت هي تقدمت في صحيح البخاري، أيضا عن أبي هريرة، هنا عن عائشة وعن أبي هريرة. الرواية يا معشر قريش وأنذر عشيرتك الأقربين، صحيح يا معشر قريش، وقريش ليست عشيرة، قبيلة. والرواية بعدها أيضا عن أبي هريرة، وأيضا حدثنا التميمي عن أبي عثمان عن قبيصة ابن البخارق وزهير بن عمرو قال لا لما ذول شو علاقتهم؟ لما نزلت وانذر عشيرتك قال انطلق نبي الله إلى رضمة من جبل فعلى أعلاها حجرا ثم نادى يا بني عبد منافاه للنداء هاي إني نذير إنما مثلي ومثلكم كمثل رجل رأى العدو فانطلق يربأ أهله فخشي أن يسبقوه فجعل يهتف يا صباحا إلى آخر الروايات التي وردت. طبعا هنا ملاحظة مهمة، يا صباحا نعم نادى النبي صلى الله عليه وآله وهو نداء حتى يجتمع الناس، ولكن هذه الروايات كما تلاحظون كلها تخالف القرآن الكريم وتخالف الواقع وتخالف الحكمة، يعني الحكمة لم يبعث النبي صلى الله عليه وآله لأجل هذا الأمر. أحسنتم. طيب. الأخت أم محمد تفضلوا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام للسيد عبد الصاحب والمذيع المحترم. بنسألكم سؤال انه ليش هذه الاخبار هذه او الروايات هل هي اساءة يقصدون منها تسقيط العصمة عن السيدة الزهراء عليها السلام؟ نعم. وهي طفلة او لم تولد بعد. نعم. احسنتم، شكرا لكم الاخت ام محمد على هذه المشاركة. طبعا واضح سماحة السيد لأي إنسان عندما يتأمل في هذه الروايات، يعني كما أشرتم أن الغاية منها هو التسقيط وإخفاء الحقيقة والتدليس المتعمد، وإلا كيف يمكن أن يكون الخطاب والإنذار معني بالزهراء سلام الله عليها وهي على أقل تقدير في تلك السن الصغيرة. إذا نعم يراد منها التسقيط هي عدة أهداف من وراء وضع هذه الروايات، عدة أهداف، واحدة منها أن يقولوا بأن فاطمة كانت مولودة آنذاك، وهذا ما ينفعهم، يعني بالنتيجة إذا كانت هي مولودة، نحن نقول لم تكن مولودة نعم. فاطمة في وقت نزول الآية الكريمة، ولكن حتى لو كانت قد ولدت عمرها 5 سنوات نعم. يعني أنا أستغرب لما يجي إلى علي بن أبي طالب عليه السلام أول من آمن يقول كان صبي وإيمانه نعم. لا يقبل وإيمان صبي غير مقبول ولا إلى آخره، لكن هنا يقول أنذر عشيرتك. النبي أمر بإنذار ابنته فاطمة، ينذرها من ماذا؟ ينذرها من ماذا؟ إذا علي بن أبي طالب أكبر منها سنا، علي بن أبي طالب تقول إيمانه غير مقبول، فكيف يأتي وينذر ابنته؟ سمح سيدي، يعني في هذه الرواية وإن كانت هي مكذوبة عندما يقال بأن النبي الأكرم قد أنذر زوجاته وأنه حسب الظاهر قد تزوج في زمن السيدة خديجة بأزواج كعائشة وغيرها، إذا ما هو عمر عائشة يفوق عمر السيدة خديجة ربما، يعني ماذا تقولون أنها شاب أنها صغيرة وتزوجها؟ لا هو على أي حال يعني هذا الكذاب حينما وضع الرواية ما كان يفقه ويعلم بأن الآية مكية، الآية نزلت في مكة بالاتفاق، الآية مكية، السورة مكية، سورة الشعراء. هو جاهل يأخذ أموال على أن يضع روايات، وضع الرواية أعطوه الأموال ومشي. ذول الذين يعطون الأموال على وضع الروايات أيضا أحمق منه، أشد حمقا، فيوضع الروايات أمثال هكذا. ذاك استلم مبلغ أو له هدف، لكن هذا المصنف عندما يضع هذه الرواية في كتابه لا يحترم كل شخص يقرأ هذا الكتاب. لا هو مهم عندهم كان وضع الروايات، أما احترام الطرف والأمانة العلمية هذه كلها أمور لا قيمة عندهم، لا قيمة لها عندهم نهائيا. على أي حال هنا أريد أيضا أن أفتح الموضوع أكثر. نعم. لاحظوا في تفسير هذه الآية الكريمة
إلى هنا سماحة السيد أكثر ما استعرضتم الروايات في كتب الحديث كالبخاري ومسلم وغيره، كتب التفسير كيف تناول هذه الآية؟ كتب التفسير حينما نأتي إلى كتب التفسير نجد أن كتب التفسير للأسف الشديد أيضا نفس التخبط؟ نعم، خانت خيانة كبيرة بالنسبة إلى هذه الآية الكريمة. على سبيل طبعا الآن أذكر لكم على سبيل المثال بعض التفاسير التي ذكرت هذا المعنى. مثلا في تفسير أتي بتفسير الطبري، ولاحظوا كيف أن الطبري في تفسيره عفوا سماحة عرف يعني وبدل. نعم. نستعرض التفسير بعد أخذ هذه المداخلة من الدكتور أحمد. حياكم الله دكتور، وأهلا ومرحبا بكم. تحياتي حياكم الله، وتحياتي إلى السيد عبد الصاحب الهاشمي، ونشكركم على هذا البرنامج القوي والجميل والحديث عن الإمام علي عليه السلام. سلام الله. الذي لا ينتهي، ويلخص قصة الإسلام وكيف فعل أعداء الإسلام في تشويه الإسلام الحقيقي وإنشاء الإسلام الموازي. ما يشرحه سماحة السيد يثبت مرة أخرى أن علم الجرح والتعديل يحتاج إلى جرح وتعديل. أحسنتم. فإذا أخذنا بالسند أو بالمتن فالروايات المروية هنا كاذبة. في الماضي كان من الممكن أن يمر هذا على الناس وكان يكون هناك عذر للناس، ولكن اليوم ليس هناك عذر ولا يمكن تمرير هذه الأكاذيب على الناس، لأن كل المراجع الإسلامية موجودة على الإنترنت، ومحرك البحث يبحثها في كل ثانية، في ثانية واحدة. وأي إنسان يستمع إلى سماحة السيد يستطيع أن يضغط بضغطة زرار واحدة ليتأكد من صحة ما يقوله السيد. وبالتالي الأكاذيب التي مرت في الماضي لا يجب ولا يمكن أن تمر في الحاضر. إنها دعوة إلى الجميع أن يستمعوا ويناقشوا ويتفكروا، لأننا في النهاية سوف نموت، وفي النهاية سوف نعرض أمام الله سبحانه وتعالى، وإما إلى الجنة وإما إلى النار. حياكم الله وبارك حياكم الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. شكرا لمشاركتكم دكتور أحمد، حياكم الله. نعم. أحسنتم، جزاك الله خير الدكتور أحمد على هذه المشاركة الطيبة. وكما قلت كتب الجرح والتعديل هي بحد ذاتها تحتاج إلى جرح نعم. عملية جراحية جذرية يعني تحتاج. نعم. لاحظوا الطبري على سبيل المثال في تفسيره، هذا تفسير الطبري جامع البيان عن تأويل آية القرآن، جامع البيان عن تفسير آية القرآن، عن تأويل آية القرآن، المعروف بتفسير الطبري، في الجزء السابع عشر. الجزء السابع عشر دكتور عبد السند حسن يمامة، هجر للطباعة والنشر والتوزيع والإعلان، تحقيق الدكتور عبد الله بن عبد المحسن التركي. في تفسير الطبري في الصفحة رقم 661 سورة الشعراء، سورة الشعراء، يقول طبعا هنا يذكر رواية لما نزلت وانذر عشيرتك الأقربين، قال أتى جبلا فجعل يهتف يا صباحا فأتاه من خف من الناس كلها، الله يقول له عشيرتك والناس كلها يدعون، وأرسل إليه المتثاقلون من الناس رسلا فجعلوا يجيئون يتبعون الصوت إلى آخر الرواية كما تلاحظون، فجاء ينادي يا قريش يا بني هاشم إلى آخر. ما علينا. تعالوا إلى الرواية التالية، تنتهي إلى من؟ عن أمير المؤمنين، عن علي بن أبي طالب عليه سلام الله عليه. هذه اختلفت الرواية عن سائر الروايات. الروايات التي قبلها مثل هذه عن عمرو بن مرة الجملي أو عن ابن عباس، أو هؤلاء ما كانوا حاضرين الوقعة. نعم. لكن هذه الرواية تمتاز عن علي بن أبي طالب، يعني وعلي عليه السلام حاضر الوقعة، لا شك. وهو أيضا المعني بالعشيرة، هو من أقرب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. تعالوا نستمع إلى علي بن أبي طالب كيف يفسر لنا الآية عند الطبري، كيف يفسر لنا الآية وما هي
ما هو الحدث الذي وقع آنذاك؟ يقول في قبال عائشة، في قبال رواية ابن عباس، أبي هريرة، وهؤلاء انظر إلى رواية علي عليه السلام عن علي بن أبي طالب قال: لما نزلت هذه الآية على رسول الله صلى الله عليه وآله وأنذر عشيرتك الأقربين، دعاني رسول الله صلى الله عليه وآله فقال لي: يا علي، إن الله أمرني أن أنذر عشيرتي الأقربين، يعني مو كل قريش والقبائل العرب. قال: فضقت بذلك ذرعا، قال النبي: فضقت بذلك ذرعا، وعرفت أني متى ما أناديهم بهذا الأمر أرى منهم ما أكره، فصمت حتى جاء جبريل فقال: يا محمد، إنك إلا تفعل ما تؤمر به يعذبك ربك، فاصنع لنا، الآن يخاطب منه؟ يخاطب علي عليه السلام. فاصنع لنا صاعا من طعام، واجعل عليه رجل شاة، واملأ لنا عسا من لبن، ثم اجمع لي بني عبد المطلب الأقرب أحسنتم، حتى أكلمهم وأبلغهم ما أمرت به، ففعلت ما أمرني به، ثم دعوتهم له، وهم يومئذ 40 رجل، يزيدون رجلا أو ينقصونه، فيهم أعمامه أبو طالب وحمزة والعباس وأبو لهب. فلما اجتمعوا إليه دعاني بالطعام الذي صنعت لهم، فجئت به، فلما وضعته تناول رسول الله صلى الله عليه وآله حذية من اللحم، فشقها بأسنانه، ثم ألقاها في نواحي الصحفة، ثم قال: خذوا بسم الله. فأكل القوم حتى ما لهم بشيء حاجة، وما أرى إلا مواضع أيديهم، وأيم الله الذي نفس علي بيده، إن كان الرجل الواحد ليأكل ما قدمت لجميعهم. ثم قال: اسق الناس، ما أدري إذا يمكن الإخوان، اسق الناس، فجئتهم بذلك العس، فشربوا حتى رووا منه جميعا، وأيم الله إن كان الرجل الواحد، يعني شو لاحظوا، معجزة بعد معجزة، هاي المعجزات التي حدثت آنذاك، إن كان الرجل الواحد منهم لا يشرب مثله، لكن كفاهم جميعا. فلما أراد رسول الله صلى الله عليه وآله أن يكلمهم بدره أبو لهب إلى الكلام، فقال: لهد ما سحركم به صاحبكم. فتفرق القوم ولم يكلمهم رسول الله صلى الله عليه وآله، فقال: الغد يا علي، إن هذا الرجل قد سبقني إلى ما قد سمعت من القول. فتفرق القوم قبل أن أكلمهم، فعد لنا من الطعام مثل الذي صنعت، ثم اجمعهم لي. قال: ففعلت ثم جمعتهم، ثم دعاني بالطعام فقربته لهم، ففعل كما فعل بالأمس، فأكلوا حتى ما لهم بشيء حاجة. ثم قال: اسقهم، فجئتم بذلك العس، فشربوا حتى رووا منه جميعا. ثم تكلم رسول الله صلى الله عليه وآله فقال: يا بني عبد المطلب، إني والله ما أعلم شابا في العرب جاء قومه بأفضل مما جئتكم به. إني قد جئتكم بخير الدنيا والآخرة، وقد أمرني الله أن أدعوكم إليه، فأيكم يؤازرني على هذا الأمر، على أن يكون أخي، اقرأ العبارة وهي أخي وكذا وكذا. ما هو كذا وكذا؟ من أول الرواية ماكو كذا وكذا، حينما وصل إلى هنا قال: يكون أخي وكذا وكذا. قال: فأحجم القوم عنها جميعا، وقلت: وإني لا أحدثهم سنا، وأرمصهم عينا، وأعظمهم بطنا، وأحمشهم ساقا، أنا يا نبي الله أكون وزيرك. فأخذ برقبتي ثم قال: إن هذا أخي وكذا وكذا. عجيب. الرواية جاء بها الطبري، لكن لما وصل إلى هنا كذا وكذا. يعني سؤال هو كذا وكذا شو أحجب القوم عن كذا وكذا؟ عن كذا، هو كذا وكذا في اللغة العربية. أكمل الرواية، خل أكملها وبعد حلق. فاسمعوا له وأطيعوا. قال: فقام القوم يضحكون ويقولون لأبي طالب: قد أمرك أن تسمع لابنك وتطيع. ماذا قال الذي فهموا منه أن يسمع لابنه ويطيع؟ كذا وكذا. شنو قال هنا؟ إذا كان مجرد أنا وزيرك، الوزارة ليس فيها طاعة،
فيها طاعة؟ ليس فيها طاعة. قال كلاما فهموا منه الطاعة فهموه منه. اللي سواها الطبري كذا وكذا كذا وكذا. في اللغة أين يؤتى بهذه الكلمة؟ إذا كان كلاما طويلا لا يستحق أن يذكر، كلام طويل يقول كذا وكذا، قال كذا وكذا هكذا. أنت يا طبري نقلت الرواية صفحتين، يعني إذا جمعتها صفحتين تكون صفحتين ذكرت الرواية. هذه الرواية طويلة، إلى أن وصلت إلى هنا اختصرت كلمتين عجزت أن تذكرهما، كلمتين عجزت كذا وكذا. وبالتأكيد كذا وكذا ماذا قال كذا وكذا نذكرها في مصادر أخرى نتعرف عليها سماحة السيد إن شاء الله في الحلقة المقبلة. قبل المقبلة أنا فقط لا تمني. نعم. قبل أن نذهب إلى المقبلة الآن لاحظوا. طيب. كذا وكذا. الطبري هو الطبري بنفسه في كتاب له تاريخ، في تاريخه هذا كتاب تاريخ الطبري. طيب. الجزء الثاني دار المعارف بمصر، تاريخ الطبري، في الصفحة رقم 319 رواية، ها هي نفس الرواية عن علي بن أبي طالب، وأنظر نفس الرواية. لاحظوا الرواية طويلة، لاحظوا من هنا تبدأ صفحة، لاحظوا هي نفس الرواية بعينها إلى أن وصل إلى هنا. فأخذ برقبتي ثم قال إن هذا أخي، طبعا في الأعلى، فأيكم في السطر الثاني من أعلى الصفحة، فأيكم يؤازرني على هذا الأمر على أن يكون أخي ووصي وخليفتي، وليس وكذا وكذا، مو كذا وكذا، وصي وخليفتي. لاحظ التدليس، لاحظ التحريف، لاحظ التلاعب في الكتب، كيف أن الطبري حذف هناك في التفسير. ربما قد يكون التصحيف سماحة السيد، يعني طالما الطبري هنا في تاريخه قد ذكره. لا أنا أقول هو الطبري يتعمد في ذلك. وصي وخليفتي، فأخذ برقبتي ثم قال إن هذا أخي ووصي وخليفتي فيكم فاسمعوا له وأطيعوا. هاي كذا وكذا الذي حذفها الطبري في تفسيره، ولكن جاء بها نفس المؤلف، حتى نفس المؤلف. طبعا هو المؤلف بنفسه أيضا تهذيب الآثار وتفصيل الثابت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من الأخبار لأبي جعفر الطبري بنفسه، مسند علي بن أبي طالب. طيب، في الصفحة رقم 62 يجيب هاي الرواية، نفس الرواية. قال رسول الله صلى الله عليه وآله: يا بني عبد المطلب إني قد جئتكم بخير الدنيا والآخرة، وقد أمرني الله أن أدعوكم إليه، فأيكم يؤازرني على هذا الأمر على أن يكون أخي وصي وخليفتي فيكم. قال: فأحجم القوم عنها جميعا، وقلت: أنا يا نبي الله أكون وزيرك عليه. فأخذ برقبتي وقال: هذا أخي وصي وخليفتي فيكم فاسمعوا له وأطيعوا. هذه الروايات هو الطبري. الآن بغض النظر عما صنعه الطبري في تفسير حيث أبدلها بكذا وكذا، هذه الرواية عن أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام اختلفت عن كل تلك الروايات عن ابن عباس وعائشة وآخرين. أولا عن علي وكان حاضرا في صميم القضية، وثانيا توافق القرآن أنذر عشيرته الأقربين، وثالثا فيها الإنذار. وحقيقة الإنذار راح نتكلم حول إن شاء الله في الحلقة الجاية. حقيقة الإنذار هو ذكر وحدانية الله، أن يدعوهم إلى الله، وأن يذكر لهم نبوته وأنه هو رسول الله، وأن يبين لهم أمر الأمة من بعده من خلال ولاية علي بن أبي طالب. هذا هو الإنذار الإلهي. ولكن يعني الخلاصة سماحة السيد فيما جاء به الطبري في كتابه التاريخ أو في الآثار بأن النبي الأكرم جعل علي وصيا وخليفة للناس من بعده، وفيها إنذار واضح ولا تخالف كما أشرتم ما جاءت به تلك الروايات. وإن شاء الله نستعرض بقية الحديث في الحلقة المقبلة. جزاكم الله خير الجزاء الله سيد. شكرا لكم، والشكر موصول لكم أيها الأحبة الكرام على طيب المتابعة وحسن الإصغاء. لقاؤنا يتجدد بكم إن شاء الله في الأسبوع المقبل. حتى ذلك الحين تقبلوا تحياتي وتحيات كادر البرنامج. دمتم في رعاية الله وحفظه.